رقم غريب. رد بركي صافي، حطه speaker. الو كرم، عرفت مين خطف حياة؟ شو عم تحكي؟ مين؟ خيي الديب. خيك؟ شو خصو خيك؟ مين خبرك اصلا؟ انت مأكد؟ لك يا كرم يا كرم، بعدين بحكي لك في اشياء كثير. قال لي اشتري رقم جديد. انا بورطه كبيرة يا كرم. ورطة؟ ورطة شو؟ شو صاير معك؟ اسمع، في شيء كثير بدي اقول لك يا، انا متورط ورطة كبيرة، وقال لي جيب رقم جديد. ايه ليك اسمعني اسمعني، رح ابعث لك من رقم جديد على الواتساب خريطة، وبلاقيك بعد شوي. عم تفهم علي؟ طيب يلا ابعث لي، ناطرك. يلا يلا دغري، مع السلامة. شو سيدنا؟ شو؟ ما عندنا حل غير نروح معه للآخر. أهم شيء هلا إنه نرجع سمع وروح عرف منه شو هي هالورطة. أيمن، خلي يركبوا لك جهاز تنصت وتعقب حتى نضل عارفين كل شيء عم بيصير معك. أمرك سيدنا. انتبه على حالك. الله لعن أبوكم واحد واحد. هاي من مين؟ هاي من الست رسمية. كلك ذوق يا حبيبي، روح. شكرا. الله معك. شو هيدا حبيبي؟ ايه؟ من مين؟ هذا هدية. شش شش لحظة. الو. ايه. شو؟ طيب طيب طيب. اتفقنا خلص، اتفقنا. ايه. يلا bye. خير حبيبي؟ ماشي، شغل شغل هيدا. شغل شو؟ يا حبيبتي بدي اياك تفهمي شغله من هلا، الشغل شيء وحياتي انا وانت شيء ثاني، ماشي؟ ماشي. يلا لازم نرجع على الحي، يلا يلا.